مكان في قديم الزمان وما يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. كان في بنت اسمها منة، عرفت هي وزمايلها في المدرسة إن الدادة دودي عندها مرض شديد، فقررت إنها تجمع لها بعض النقود عشان يساعدوها. منة راحت لزميلتها سميرة، بس سميرة رفضت إنها تقدم المساعدة للدادة دودي، وقالت لها بطريقة: أنا ما بحبش الست دي لأن ملابسها دايما قديمة ومتسخة. طبعا منة وصديقتها غضبوا من سميرة جدا لأنها مرعتش فقر الدادة دودي، وقرروا إنهم يدوا لسميرة درس ما تنساهوش أبدا عشان ما تتكبرش على حد أو تسخر من فقره بعد كده. راحوا البنات وحطوا مادة لاصقة على الكرسي اللي هتقعد عليه سميرة. لما جت سميرة تقف اتقطعت هدومها خالص، وما عادتش نافعة إنها تخرج بيها من المدرسة عشان تروح بيتها، وما لقتش أي هدوم غير هدوم الدادة دودي اللي كانت لابساها وهي بتنظف فصول المدرسة. سميرة لبست هدوم الدادة دودي وجريت بسرعة عشان محدش يشوفها، بس منة وصديقتها كانوا واقفين يستنوها برا باب المدرسة، وزمايلها طلبوا منها إنها تقلع هدوم الدادة دودي لأنها رفضت إنها تساعدها وكانت بتتريق عليها دايما، فازاي دلوقتي بتلبسي هدومها؟ طبعا سميرة رفضت وقالت لهم ازاي أقلع هدومها وهدومي متقطعة. منة قالت لها: خلاص ادفعي إيجار الهدوم اللي انت لابساها دي. طبعا سميرة وافقت على طول وادتهم الفلوس اللي هم عايزينها، وبعدين جريت بسرعة. وتاني يوم الصبح جت سميرة ومعاها هدوم الدادة دودي وادتها لمنة وكانت غسلاها ومنضفاها. منة ادت لسميرة الفلوس وقالت لها: أنا ما كنتش أقصد إن أنا آخد منك الفلوس، بس أنا كنت عايزاكي ما تتريقيش على حد عشان فقره بعد كده. سميرة سلمت على منة وحضنتها وما أخدتش منها الفلوس وادتها لها عشان تحطها مع الفلوس التانية اللي جمعتها، وراحوا كلهم مع بعد المدرسة عشان يزوروا الدادة دودي ويواسوها في مرضها ويدوها الفلوس اللي جمعوها لها. وتوتة توتة خلصت الحدوتة.